السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي، عاملين ايه؟ أهلا بكم في قناة بنانا انجلش. إن شاء الله بإذن الله النهاردة هنبدأ مع بعض سلسلة مهمة جدا، وهي إزاي أخلي الطفل بتاعي يقرأ أصلا. طيب أنا عشان الطفل بتاعي يقرأ إنجليزي كويس لازم يكون عارف الليترز بتاعتي، الحروف، بس يكون عارفها بطريقة مظبوطة، ويكون عارف الساوند بتاعها. ايه صوت الحرف؟ يعني بيقول ايه الحرف ده لما بيدخل في الكلمة، اجي اقراه يقول ايه، هيتنطق ايه. طيب اول حاجة لازم اعرفها للطفل بتاعي ان every letter، كل حرف له 3 حاجات مهمين جدا. ايه هما؟ الشيب والساوند والنيم. الشيب يعني الشكل بتاعه، انا بكتبه ازاي، الطريقة اللي بكتبه بيها. بعد كده الساوند، الصوت بتاعه بيقول ايه جوه الكلمة. بعد كده النيم يعني الاسم بتاعه. طيب الحاجة التانية اللي انا محتاجة اعرفها للطفل بتاعي هي ان في الحروف عندي نوعين من الحروف. حاجة اسمها consonant letters يعني الحروف الساكنة، ودي كل الحروف ما عدا الحروف المتحركة اللي احنا هنقولها دلوقتي. والنوع التاني اسمه الفاولز، ودي الحروف المتحركة، وهي ايه؟ A I E O U. بنحفظها للأطفال بأغنية لطيفة، بنقول لهم A I E O U كده، على شكل بالظبط Happy birthday to you. اوكي؟ طيب الحروف بقى الساكنة هي أي حرف ما عدا ال5 حروف دول. طيب الحروف الساكنة دي في الغالب بيبقى لها صوت واحد بس. الحروف المتحركة بيبقى لها أكتر من صوت، وهي عبارة عن الحركات بتاعة الكلمة، شبه بالظبط الفتح والكسر والضم بتاع اللغة العربية. تمام، تعالوا نبتدي أصوات الحروف بتاعتنا ازاي. letter A. letter A اسمه A، شكله زي ما احنا شايفين A capital A small. تمام، طب صوته آ. تمام. طيب letter B صوته ب. اوكي، B capital B small. letter C ك C capital C small. اوكي، وساعات بنقول للطفل ان ده الحرف اللي بنقول عليه حرامي. ليه؟ علشان هو بيسرق صوت حرف الكي. اوكي تمام، بس هنقول لهم المعلومة دي فيما بعد. طيب بعد كده letter D د. طيب letter F letter G ج. letter H ه. letter E letter I كسرة جامدة. letter J ج. اوكي، ان شاء الله باذن الله نكمل بقيه الحروف ان شاء الله في الفيديوز اللي بعد كده. يا ريت نعيد الفيديو اكتر من مره علشان ولادنا يقدروا يسمعوا الصوت كويس ويكرروا ورانا.